انزل انزل يلا انت مع الطريق يا حد. انا بضبطك شو عم تصوت فيها؟ من جد ليك مشي على الرصيف رافع مشي على الرصيف. انت وين؟ تمنينا الجيتار حرام انا ما عم ساهم جيتاري شو سايته؟ طب العالم مش ميل رافع هنشوفك صح؟ انا يا جماعه ما تخافوا علي، انتوا اكتبوا حالكم وشدوا حيلكم شوف ما تاخذ برد برا برد في شتاء ما تخافوا علي. كنت يلا يا رصيف رافع انا صراحه اتمنى نقابلو في المطار رافع تعال تعال اسمع روح ما نازل اتمنى نقابلو في المطار ويفتحوا الوجه انا اوبا اوبا الو يا معلم يا معلم الشباب رافع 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 لولو اهدي شوي عشان في خطاب هلا بدي القيه لانه اخر ساعات الي على الهواء هاي وهلا بقدر احكي يعني بجوز الايام الجاي ما اقدر احكي الا بانترفيوز او كذا هلا باخذ راحتي. شباب الله بيعلم اني بحبكم كلكم وحياة الله ما الي يعني هالقد على حدا فيكم حتى يجي الشباب كلهم قول قول بسرعه شباب تعالوا تعالوا في خطاب الو شباب هاي اخر ساعات الي على الهواء اخر ثانيه الي على الهواء بدي احكي لكم اني وحياة الله عن جد كلكم بحبكم وكلكم تستاهلوا اقوى سيزن في التاريخ في تاريخ ستار اكاديمي كلياته انتم يعني لو مش اقوى ناس ما كان طلعت هلا صح؟ هاي شغله شغله ثانيه بتمنى ما يعني بعرف انه ما مثلت بلدي زي ما انا بدي بلا بالعكس لسه كنت بدي كثير كنت بدي اكثر بكثير كنت بدي كثير اعمل اكثر ان شاء الله اذا ما كملت هون انا بكمل بكره انا طريقي ماشي ان شاء الله يعني اذا مش في الاكاديمي برا الاكاديمي اكيد وبدي احكي للاردن انه يا اردن انا ما جيت عشاني انا جيت عشانك بحبك كثير يا اردن جوردن وكلكم بحبكم وحياة الله والكل بيعرف وحشت لكم كثير بحب رافع يا حبيبي رافع مساف ملاحظاتك احطها على قائمه الاهتمام من المهمات اللي سنفور بالك مسافر معك صار مسافر معك انبسط تستاهل كل خير شباب سلام حيروح مع رافع حبيبتي يا امي زي ما حكيت لك اوكي عشان نشم الريحه تو الروح الكل طارت ريحه ورا لي ريحه كريمه اخذت معها ريحه انسحابات رافع عندي جفاف في الدموع ودي له محلوب دير بالك حالك كثير ما في منك انت هون صار دير بالك حالك هاك علي الزعب كمان انت ما تزعلني رافع يا فرس الأردن الأردن برافو فرح حبيبي يا لبنان ومايل مايل يا حبيب أردني وصلي طيب ومايل مايل يا حبيب أردني وصلي طيب والله أصلك طيب حفظونا غير أردنية لا زي ما طلبت مني شغلة حبيبي رافع يا ابي رغنى حبك انا فجأة لقيت روحي معي تركض لعندك لعندك ايك لفتلي قلبي شغل الالف اخذني اخذني لعندك حبك انا بس البلد كاملة انت بلد كبير 2 ان 1 2 ان 1 2 ان 1 تفاصيل عندها الاردن تمثيل البرث بلس اشتغل تمثل فلسطين انت عارف شو فلسطين يا مشرف راس الاردن يا مشرف راس الاردن
طيب رافق شد حالكم شباب سماس وجود لك وجود سينجل يلا حبيبي انا نكست ويك شوف بعضلات نشوف السينجل نسمع السينجل تعرف انا انت حنبسط رافع انا ضايق لاني وحش اخرب روحي سيمفونية عم تغيب السيمفونية كونداكتور The conductor is leaving ما تقصد المرة ان شاء الله اعرف خليك لقدام ان شاء الله حبيبي خلاص كريستين عبد الله يا مولاك حنا فدا عيونك حبك سطى في قلب ناسك يحبونك عبد الله يا عونك حنا فدا عيونك بدي اطلب طلب منكم عن جد يا جماعة كنت شوي قاسي بتعاملي بالعكس بتمنى ما اكون ازعجت اي حدا يعني بالعكس باي اسلوب هيك ولا هيك يعني ما تربيت ازعل حدا يعني يا ريت كل الناس مثلك يا حبيبي واحدة الو شيء الو الو قبل ما تروح الو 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 بجيبتك دير بالكم حالكم رافع رافع جيتاري وين رافع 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 حد لنا في الصورة رافع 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 ما تنسى الأمان خلي بالك على نفسك حبيبي رافع رافع لازم آخر مرة رو لازم خلي خلاص باي رافع انت انت رافع كثير بحبك باي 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 نونو رافع رافع باي باي رافع سلم على حبيبي رافع باي رافع رافع باي باي رافع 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 باي باي رافع مو قصدي رافع خليكم هون وضع عبد السلام كمل عيونك Guys, thank you.
خلاص الله يوفق الكل اللي راح خلاص روح لا لا انا ما يمون خلاص والله بحب والله بحبك خلاص شوف بلد عايز معي والنبي في اتنين عسل زيكم كده بيغيروا كده والنبي بيغيروا كده والنبي في اتنين عسل كده طيب لا انا صراحه مش طالع